تلاميذ بروميير اني باك. الوغ باش يوصلوكم الدروس اي فيديو نزلته ديال لو ديرني جور دا كونداني ولا ديال انتيغون ولا ديال لي كور دو لونغ، ديروا سابوني باش تستافدوا كلكم من الدروس. الوغ وصلنا في لو ديرني جور دا كونداني لو شابيتر نيميرو 21 فيديو اللي تلاح في لا بارتي 1 ديال ليكسبليكاسيون ديال لو شابيتر نيميرو 21 لو ديرني جور دا كونداني. دابا غندير البارتي 2 باش ما يجيكمش لي فيديو طوال. دابا قسمت الشابيتر 21 على دو بارتي. بارتي راها نزلات في لا فيديو، غندير بارتي 1 لو ديرني جور دا كونداني شابيتر نيميرو 21. دابا بارتي 2 في لو ديرني جور دا كونداني في شابيتر نيميرو 21. الوغ وصلنا فاش لو كونداني قالك دخل عندي واحد السيد بلباس اسود وسلم عليا بروفونديمون وسي بريزونتي وقدم نفسه ليا، قال لي انا راه المفوض القضائي من المحكمه الملكيه من باريس. الوغ في الشابيتر في لا باج 54 في لا باج وصلنا دابا للصفحه 54 لو ديرني جور دا كونداني شابيتر نيميرو 21. الوغ لا بروميير سكوس قالك الاضطراب الاول ايتي باسي قد مر توت ما بريزونس ديسبري ميتي ريفوني، كل الحضور ديالي الفكري قد عاد، لان في الاول دخل عنده لو بريتر كيف ما قلنا لو كونداني تخلع، لان في الاول دخل عنده الحارس، الثاني دخل عنده المدير، الثالث دخل عنده رجل الدين تخلع. الوغ لو سونتيمون دو لا بور اللي كان عند لو كونداني ترفع، ما بقاش كيفكر. الوغ ملي دخل عنده ثاني المدير ثاني مره ومعاه لويسي هو المفوض القضائي اللي يجيب له القرار ديال الاعدام ويجيب له الرفض ديال الاستئناف ديال الكاساسيون اون بورفوا. الوغ البورفوا اون كاساسيون قال لك رجع لي الحضور ديالي الفكري كامل. سي مسيو لو بروكيرور جينيرال. الوغ هنا لو كونداني غادي يبدا يهضر بليغوني بالسخريه، قال لي واش الوكيل العام شخصيا هو اللي بغى راسي؟ الوغ سي مسيو لو بروكيرور جينيرال هو السيد الوكيل العام. لوي اج ريبوندي اجبته، لوي تتعود على لويسي اج je répondis هنا لو كونداني لوي اج ريبوندي اجبته كي ا دوموندي سي انستامون الذي طلب انستامون في الدرجه الاولى ما تيت راسي. واش وكيل الملك الوكيل العام هو اللي طلب الدرجه الاولى راسي؟ بيان دو لونور للشرف الكبير بور موا لي كل ميكريف ان يكتب لي. هنا لا قالك اش من طوناليتي، سي لا طوناليتي ايرونيك، النبره اللغويه باش كيهضر نبره السخريه. قال لي الوكيل العام شخصيا بغى بالدرجه الاولى راسي، عندي الشرف الكبير يكتب لي الوكيل العام. كاين ميكريف جيسبر كو ما مور، اتمنى ان موتي لوي فا فير غران بليزير، أتمنى أن موتي يعمل له متعة كبيرة. car il me serait dur لأن سيكون صعبا لي de penser أن أفكر qu'il l'a sollicité أنه يتمنى يرجو ما تيت لا sollicité الابوستروف هنا كتعود على الرأس، يتمناها يتمنى رأسي avec tant d'ardeur بحرارة كبيرة. tant يعني كثيرا، بوكو طون سي بوكو، داردور بحراره يعني باغي راسي بحراره. اي كي لوي ايتي انديفيرونت وراسي كانت غير مباليه. انديفيرونت تتعود على الراس. شكون اللي كانت انديفيرونت؟ راسي. قال لك باغي وكيل العام باغي راسي بالدرجه الاولى وبالحراره وانا كنتاسف car il me serait dur أن سيكون صعبا لي أن أفكر أنه يريد رأسي ورأسي غير مبالي. alors indifférente qu'il l'a sollicité avec tant d'ardeur أنه كان يتمناها، يتمنى رأسي بحرارة كثيرة، طون كثيرة، d'ardeur حرارة. et qu'elle lui وأنها elle هنا تعود على الرأس، لوي تتعود على الوكيل العام procureur du roi، procureur général الوكيل العام. لوي ايتي انديفيرونس أن رأسي كانت غير مبالية، يعني غير مبالية بالتمني ديال الوكيل العام لأن الراس هي اللي غتقطع. جي دي تو سولا قلت كل هذا، يعني الكلام كله
قالوا المفوض لويسيي. اي جي ريبري دون فوا فيرم، واستأنفت الكلام، يعني عاوتاني بدا تيهضر بصوت قوي فيرم، ماشي صوت فيبل، فيرم قوي. ليزي-موا مسيو، اقرأ لي يا سيدي، يعني اقرا لي داكشي اللي جايب في ديك اللفافه، داك الغولو ديال لو بابيي اللي جايب قراه لي. ليزي مسيو، اقرأ يا سيدي. Elle s'est mis à me lire، بدأ يقرأ لي un long texte، نصا طويلا، en chantant. هنا المفوض حل اللفافة وبدا تيقرا القرار اللي جايب معاه من المحكمة ديال باريس. قالك en chantant، وكيلحن، تيقرا داك القرارات وكيلحن داكشي اللي جاي في القرار. en chantant à la fin de chaque ligne، يلحن في نهاية كل سطر، chaque ligne. et en hésitant، تيتوقف au milieu، في الوسط، de chaque mot، في وسط كل كلمة. سيتي، هادشي اللي تيقرا ليا، قال كان لو روجي، الرفض دو مون بورفوا، تيقرا ليا الرفض ديال مون بورفوا، الرفض ديال الاستئناف. l'arrêt sera، alors c'était le rejet de mon pourvoi، هادشي راه كان الرفض ديال الاستئناف. l'arrêt sera exécuté aujourd'hui، والحكم، القرار بالحكم غيتنفذ اليوم. sera exécuté، exécuté سينفذ aujourd'hui اليوم. en place de grève، في ساحة الإضراب اللي هي ساحة الإعدام. a-t-il ajouté، أضاف quand il a eu terminé، حينما انتهى، يعني ملي كمل من الرفض ديال الاستئناف قال له اليوم غيتنفذ الإعدام حينما انتهى من الكلام ديال الرفض ديال الاستئناف. sans lever les yeux، قالك دون ان يرفع عينيه، يعني هنا المفوض تيقرا له وما تيهش عينه في لو كونداني، بقى متبع تيقرا، قالك sans lever les yeux، دون ان يرفع عينيه de dessus son papier timbré، من فوق الورق المختوم، قالك ما هش عينيه من فوق الورق timbré المختوم. Nous partons à 7h30 précise، سنذهب في 7:30 بالتحديد. يعني هنا لويسيي جاي خاصو المهمة ديالو أن جاب لي الرفض ديال الاستئناف وجاب له القرار بالإعدام، وهو اللي غادي يديه من بيساتخ لا كونسيرجوري. قال لي 7:30 غنمشيو، نو بارتون، سنذهب في 7:30 بريسيز بالتحديد. بوغ لا كونسيرجوري، فين غادي يمشي في 7:30؟ لا كونسيرجوري، قصر العداله، فين غادي تم ليه الاجراءات ديال الاعدام، ويخرجوا لوطيل دو فيل يوجدوه للاعدام، يقطعوا له شعره يكتفوه ويخرجوا لا بلاص دو غريف فين يتعدم. قال له غادي نمشيو بور لا كونسيرجوري، الى لا كونسيرجوري. Mon cher monsieur, aurez-vous l'extrême bonté de me suivre؟ Mon cher monsieur، سيدي العزيز، هل تكون لك الطيبوبه القصوى، يعني شكون عندك الطيبوبه القصوى باش تتبعني، يعني تتبعني نديك لا كونسيرجوري. Depuis quelques instants je ne l'écoutais plus، منذ قال لك بضعه لحظات لم اعد اسمعه، يعني ما بقاش لو كونداني كيسمع لويسي داكشي اللي تيقول، لان الناس عنده السونتيمون دو لا بور، احساس الخوف. Le directeur causait، المدير causait avec le prêtre، المدير كان يتكلم، causait c'est parler، causer c'est parler، كان يتكلم مع لو بريتر، مع رجل الدين. لوي كتعود على لويسي، على المفوض اللي جايب له القرار ديال الاعدام. لوي افي لو فيكسي سور سون بابيي، هو كانت عينه ثابته على ورقه، يعني عينه ثابته على الورق. جو ريغاردي لا بورت، كنت انظر الى الباب. هنا لو كونداني ملي كيهضر لينا على الباب ولا على لا فونيتر، ملي تيهضر لنا على لا بورت، على الباب ولا على النافذه، عنده فكره ليفازيون، الهروب، لان كيف ما قلنا لو كونداني ملي تشد في السجن عنده جوج ديال الاحلام، جوج ديال لي غيف، افي دو غيف. لو بروميير غيف، الحلم الاول هو لا غراس، العفو، كيتسنى يجيه عفو ملكي، لان تيعتبر راسو ان رجل مثقف، ان رجل غني، راه الملك شارل 10 غيرسل له العفو. الحلم الثاني هو الهروب، ليفازيون. اذا هنا ملي هضرنا على الباب قالك تنشوف في الباب لو غيف ديال لو كونداني سي ليفازيون، الهروب، ليفازيون. ليفازيون جايه من لو فيرب سونفوير، ليفازيون باغي هرب، سيفادي جايه من لو فيرب سيفادي، جايه من لو فيرب سيفادي، باغي هرب، يعني تيفكر في الهروب.
جو regardais la porte كنت أنظر إلى الباب qui était resté entrouvert. الباب الذي كان قد ترك مفتوحا قليلا. entrouvert مفتوح قليل. اذا تيشوف الباب مفتوح قليل وتيشوف الويسيي تيشوف الوراق ديالو والمدير كيهضر من البخيتر، يعني ملاهين عليه جاتو الفكره ديال الهروب، ولكن الحلم ديالو ما غاديش يتحقق. ميزيرابل ايها البائس. 4 fusillés 4 ديال صحاب البنادق. لي فوزي يعني هما البنادق، وفوزيي هما صحاب البنادق، يعني هازين البندقيات هازين المكاحل وواقفين حارسينو. 4 fusillés دون لو كوريدور. 4 ديال اصحاب البنادق في الكوريدور. لو كوريدور سي لو كولوار، الممر ديال بين الزنازين. 4 fusillés دون لو كوريدور. l'huissier a répété sa question. المفوض القضائي كرر سؤاله en me regardant cette fois وهو ينظر إلي هذه المرة. قال كرر لي السؤال. شنو السؤال؟ مع 7:30 غنجي لديك لا كونسيرجيري. Quand vous voudrez lui ai-je répondu. قال لك قلت له حينما تريد. أجبته، يعني لو كونداني جاوب لويسي، جاوب المفوض القضائي ملي قال له غادي نجي نديك مع 7:30 قال لي ملي تبغي، فين ما بغيتي جي ديني. كون حينما vous voudrez تريد lui ai-je répondu أجبته. à votre aise براحتك كيما بغيتي في وقت اللي بغيتي براحتك. il m'a salué en disant حياني وهو يقول il هنا renvoie l'huissier تتعود على الويسي على المفوض. j'aurai l'honneur de venir vous chercher dans une demi-heure. سيكون لي الشرف أن آتي لآخذك في نصف ساعة. من بعد نص ساعة غادي نجي نديك، لأن مع 7:30 غادي يجي يدي. alors ils m'ont laissé seul. إذا تركوني وحدي، خلاوه بوحدو والباب مفتوح. ils m'ont laissé seul. un moyen de fuir وسيلة للهرب. mon Dieu يا إلهي. alors un moyen وسيلة quelconque أي وسيلة. il faut que je m'évade يجب أن أهرب. إذا يقول لك شنو هو لو ريف ديال لو كونداني. لو ريف دو كونداني c'est l'évasion. il rêve de s'évader. تحلم بالهروب. alors il faut que je m'évade يجب أن أهرب. il le faut يجب sur le champ في الحال. par les portes من الأبواب. قال خاصني نهرب من الأبواب. par les fenêtres من النوافذ. par la charpente du toit من أعمدة السقف. يعني la charpente دوك الاعمده اللي تيكونوا غاديين مع السقف، خاصني نهرب مع الاعمده ديال السقف ديال لو توا. كوميم جو دوفغي ليسي. قال لك الا هربت من الاعمده ديال السقف كوميم على كل حال جو في ليسي ساترك دو ما شير من لحمي، لان اعمده حديديه اسلاك حديديه في السقف. قال لك الا هربت منها غادي نخلي دو ما شير، يعني دوك الاسلاك الحديديه غيقطعوا له لحمهم اللي غادي يكون طالع باش يهرب. دو ما شير ابخي لي بوتر. غنخلي من لحمي في لي بوتر. لي بوتر هي البودرات، نقول حنا البودره بوتر. السواري الحديديه ديال السجن. او راج او غضب، يعني ولا تيحس بالغضب. اذا لو سونتيمون ديال لو كونداني جوج عنده دابا، لا بور et le rage الغضب. démon شياطين، malédiction لعنة. alors هنا rage شياطين لعنة c'est une gradation. il faudrait des mois قالك خاصني شهور pour percer ce mur. il faudrait يجب شهورا لكي أثقب. percer j'ai une perceuse. percer لكي أثقب ce mur. خاصني قالك شهور باش نتقب هذا الحائط، لان قال لك الحائط راه ديال الغرانيت والعرض ديالو 3 ديال الاقدام، 3 اقدام قدم العرض ديال الحائط. قال لك خاصني شهور بور بيرسي سو مور لكي اثقب هذا الحائط افيك دو بون زوتي. قال لك خاصني شهور باش نتقب هذا الحائط بمعدات جيده. بون جيده، اوتي معدات ادوات. et je n'ai ni un clou. قالك ولكن أنا ما عندي لا مسمار ni une heure ولا ساعة. ما عندي لا مسمار ولا ما بقاش ليا الوقت باش نتقب. ما بقاتش ليا حتى المدة ديال ساعة باش نتقب، لأن غادي يجي لويسي يدي تعدم مع 7:30، لأنه هو غادي يتعدم في العشية مع 4:30. فوالا هذا لو شابيتر نيميرو 21 نزلته فيديو الأول
فيه الجزء الاول ديال الشابيتر 21 هذاك الشيء غتشوفوا. ديروا غير صابوني وغادي يوصلوكم لي فيديو كاملين بلوردر بالترتيب، وغادي يوصلكم الشابيتر نيميرو 21 في لا بارتي 2، لان الشابيتر كنقسموا لكم على جوج باش ما يجيوكمش طوال ويوصلوا دغيا. دوما ان شاء الله غادي ندير لكم لا سين 9 في انتيغون، وغندير لكم لو شابيتر 22 لو ديرني جور دا كونداني، لان في 22 هي فاش غادي يديوه من بيساتر لا كونسيرجوري، وغادي يشرح لينا طريق اللي غتديه من بيساتر لا كونسيرجوري، لان الشابيتر نيميرو 22 طويل، شابيتر طويل من بين لي شابيتر لي طوال في لو ديرني جور دا كونداني، ولكن غادي نقسمو لكم على 3 فيديو ان شاء الله ونشرح لكم مزيان. شوفوا لا توناليتي، شوفوا لي فيغور دو ستيل كوم دابيتود. بون كوراج. واخا رمضان حاولوا تخصصوا واحد الوقيت المراجعه، نعسوا بكري، نعسوا كاع الجوج، تقدروا تفيقوا الغد مع ال11 ان شاء الله، تفيقوا تغسلوا تحركوا شويه وبداو تراجعوا الدروس ديالكم، لان رمضان غادي تعاود كل عام، ولكن سيزيام اني عندكم فيها عام واحد ما غاديش تعاود. لهذا اهتموا، عندكم ما بقاش الوقت، ما بقاش، غادي يفوت هادشي كله، غادي ترتاحوا ان شاء الله، ولكن وجدوا البكالوريا. كنتمنى لكم كلكم نقط مزيانه وتكونوا فرحانين، تكونوا ناجحين، وتجيو تجريو عندي بحال الكلام ديال السنين الاخرى، ما تيشدوا البيلطان كيجيبوا 16 ولا 17 كيجيو يجريو، تقول لك حنا ما كناش معولين هاد النقطه وجبنا هاد النقطه، وكيجيو فرحانين، وكنفرح انا اللي كنفرح، لان ما تصوروش اشنو كنتمنى اش من نقطه تجيبوا، لكن شويه الاهتمام منكم. Alors, à tout à l'heure, bon courage, Ramadan Moubarak pour tout le monde, bye bye. Alors, حاولوا شوية تشوفوا لي فيديو وحاولوا تراجعوا الدروس ديالكم. Bon courage. À demain إن شاء الله.